وما زالت المتعة مستمرة لأحداث المباراة النهائية للدورة الرمضانية موسم 1446 هجريا. ثواني تفصلنا عن نهاية المباراة، والنتيجة حتى الآن 4 كدمات، كسرين، 1 رباط صليبي، وبدون أي أهداف ولا حتى كورة يا جماعة. حكم المباراة بيصفر للإصابة؟ لا مش لاعب، الحكم نفسه اتصاب يا جماعة. شايف الحكم المساعد بيستعد عشان يعمل التبديل، بيقول الشهادة وينزل لأرض الملعب. الله الله الله، يخرب عقلك يا ابني. اهلا بحضرتك يا دكتور، منورنا النهارده بجد. ايه رأي حضرتك في الكلام اللي بيحصل في الفيديو ده؟ والسؤال اللي دايما ناس كتير بتسأله، موضوع الإصابات ليه بيجي بالذات في رمضان؟ هو ده حاجة مهمة جدا. أول حاجة عايزين نعرف بس إن رمضان مش هو السبب في الإصابة. رمضان هو اللي بيكشف الإصابة أو الديفكت الموجود سواء في الرياضي أو غير الرياضي. بمعنى إن المفاصل أو الإصابات اللي الجسم اللي مش مستعد لها عن طريق النوم، عن طريق الأكل، عن طريق التمرين المظبوط، بيبتدي يبان في رمضان مع نقص الميه، مع تغيير نظام اللايف ستايل، الاكل ده بيبتدي يظهر المشكله. فانا شايف ان رمضان ده وقت كشف صح اكتر ما هو سبب الاصابه. طيب الناس بقى اللي دايما بتقول انا في رمضان بعد العيد هكشف، هل ممكن يحصل مضاعفات بسبب الموضوع ده؟ ما هو زي ما انا بقول لك بالظبط ان هو وقت كشف. يعني انا دلوقتي المفصل او الجسم الغير مستعد المستهلك اللي فيه اي مشكله، مفروض ان يبقى رمضان فرصه جيده تصحيح الوضع الموجود الغلط، اللي هو الاكل الغلط، وخصوصا ان الانترميتد فاستنج ده موجود في انواع رجيم كتيره جدا بالظبط. فالصيام ما هوش مشكله. الصيام دلوقتي قرار ان انا ابتدي اغير حياتي للاصح بطريقه هيلثي، حلو، بطريقه متوازنه. ده كله شايف ان هو ادعى ان نقول ان رمضان نكشف فيه مش ناجل بعد العيد. احنا عايزين نخش العيد فت. مظبوط. يبقى احنا كده يا دكتور محتاجين النظام الغذائي اللي يقدر يأهلنا ان احنا نمشي على لايف ستايل معين، وفي نفس الوقت ما نحرمش نفسنا، نقدر ندخل جميع العناصر اللي احنا محتاجينها من بروتين، كربوهيدرات معقده، الياف، دهون صحيه. نقدر ان احنا نشرب ميه كمان علشان موضوع الجفاف اللي بيحصل في رمضان. فانا علشان كده مجمع لحضرتك وصفه سحريه محسوبة السعرات الحرارية، ومدخل فيها لحضرتك كل العناصر الغذائية اللي احنا محتاجينها، سواء قبل التمرين او ستاك بديل للحلويات وبديل الكنافة والقطايف والحاجات اللي احنا بناكلها في رمضان، وكمان هتقدر ان هي تشبعنا لأطول فترة ممكنة. ممتاز. يعني خلينا نشوف المكونات مع بعض. عندنا اول حاجة التمر، والتمر احنا عارفين طبعا ان هو مصدر للألياف، كمان مش بيعلي السكر اللي فيه ممزوج بالالياف، فعلشان كده مش بيعلي السكر، فيه فيتامينز وفيه معادن كتيره جدا، وسعراته مش كبيره، ولكن احنا لازم ناخده بكميات مقننه. الوصفه اللي عندنا ايه؟ هنعمل كرات الطاقه. كرات الطاقه دي من مكوناتها اول حاجه هنبدا بيها التمر، هنبدا ان احنا ننزل بيه في البوله بتاعتنا. والاحلى حاجه يا دكتور في الوصفه دي كمان ان الوصفه دي نقدر ان احنا نستبدل اي مكون بمكون تاني عندنا، سواء بالكميه او بالنوع. يعني في مكونات نقدر ان هي لو مش متوفره عندنا هنعمل برضو السناك ده عشان تبقى فلكسبل اكتر من شخص يعني. طيب المكون الذهبي بقى اللي احنا نقدر نستخدمه في الوصفه طحينه السمسم الصافي. وطحينه السمسم الصافي احنا كعظام فيها كالسيوم ممتاز. مظبوط تمام. فهنبدا ان احنا ننزل بالطحينه زي ما قلت لحضرتك على قد كميه التمر، ممكن ننزل بالطحينه على قد الكميه بتاعتها. تمام. طيب ايه تاني؟ هنقدر ان احنا كمان نضيف مكون ذهبي تاني، بذور الشيا. بذور الشيا غنيه بالالياف، غنيه بالاوميجا 3. نقدر ان احنا نضيف معلقه او معلقتين منها، ولكن بعد النقع. ما ينفعش ان احنا ناخدها زي سيدز، لازم ننقعها الاول زي ما باين كده قدامنا، وبعد كده نبدا ان احنا نضيفها. ليه بقى؟ عشان نقدر ان احنا نستفاد من الالياف، ثانيا علشان الامتصاص بتاعنا او بتاع البذور الشيا يعلى، لان بذور الشيا لما بتكون موجوده في المعده تبدا ان هي تاخد السوائل من الجسم. ننزل بمعلقه او معلقتين، هي قوامها جيلاتيني، عشان كده احنا دايما بنقول ان احنا ممكن نحط بذور الشيا مع معلقه بذور الشيا مع الميه علشان تقدر تشبعنا لاطول فتره ممكنه. ممتاز. طيب هنضيف ايه تاني؟ هنضيف بذور اليقطين، ودي مكون برضو اساسي معانا، الياف، شبع، اوميجا 3،
بوتاسيوم، مغنيسيوم، كالسيوم. ممكن نضيف قرفه. القرفه من اهم الفوائد بتاعتها ان هي بتثبت سكر الدم. هنضيف ايه تاني؟ هنضيف مكون الشوفان. الشوفان طبعا فيه الياف، فيه كربوهيدرات معقده، مش زي الدقيق الابيض، مش بترفع سكر الدم بطريقه كبيره، فبالتالي بتشبعني لاطول فتره ممكنه. وسعراتها كمان ان احنا نقدر نستخدم الكميه المحدده بتاعتها. بننزل بالشوفان. وممكن على فكره الناس اللي مش بتحب الشوفان او عندهم حساسيه من الشوفان نقدر ان احنا نستبدله باي مكون من المكونات زي ما قلت لحضرتك. يعني ممكن نضيف دقيق اللوز مثلا، ممكن نضيف الدقيق الجوز الهند. الحاجات دي كمان ممكن نضيفها على المكونات الموجوده. طيب انا هستأذن حضرتك ثواني، هروح اضرب المكونات دي في البلندر وهرجع لحضرتك تاني. ورجعت لحضرتك تاني يا دكتور. بتبقى بقى شبه العجينه كده بالظبط. ممكن نسيبها بقى شويه هتتماسك. لو ما مسكتش ممكن نضيف شويه شوفان. بصراحة مكونات ممتازة أصلا من ناحية العظام ومن ناحية مرونة المفاصل ومن ناحية التركيز المود. كمان بقى دكتور بالنسبة للتمارين، يعني احنا ممكن ناخدها قبل ما ننزل التمارين. طيب ناخدها بقى امتى؟ قبل الفطار، بمعنى ان احنا في الايام العادية ناخدها قبل الفطار، ولا ناخدها بعد الفطار، ولا بعد السحور، ولا امتى؟ بص انا هتكلم عن رمضان وهتكلم ان جنرال. تمام. في رمضان انا شايف ان زي ما قلت اهم وقت للتمرين او احسن وقت للتمرين، لان يا اما يبقى قبل الفطار بساعه، وده مطلوب منك انك انت تعمل تمرينه خفيفه ما فيهاش اجهاد عالي للعضلات، ما فيهاش كارديو فاسكولار تقيل عشان العطش والجفاف. وفي ناس بقى بالنسبه للوجبه بتاعتنا ديت، فانا شايف ان هي ممكن تبقى السناكس اللي قبل التمرين، تحب ان التمرين يبقى بعد الفطار بساعتين. بعد الفطار بساعتين نكون هضمنا ونكون مستعد جسمنا ان هو يمارس رياضه. وشايف ان معظم الناس البروفيشنال عندنا مثلا، يعني انا بحتك برياضيين كتير، يعني بيبقى دايما تمرينهم بعد الفطار. فلازم ياخد سناكس زي ديت تدي باور، تدي سكر صحي، تظبط نسبه الانسولين في الجسم. كل الحاجات ديت شايف انها مناسبه جدا بصراحه. حلو قوي. خلاص بص يا دكتور بقى كده بقت عجينه معانا اهي. نقدر ان احنا ممكن نشكلها لكرات صغيره. ولازم تكون بتلزق سنه. ليه بقى بتلزق سنه؟ علشان احنا هنمسك الكره دي كده وهنبدا ان احنا ايه ده بقى ده في السمسم. السمسم احنا قلنا كالسيوم مهم جدا. مهم جدا طبعا. وكمان في حاجه تانية بقى يا دكتور بالنسبه للسمسم، لو احنا هناخده كسيدز احسن كمان من الطحينه. ليه؟ لان احنا السمسم هيكون بذور. فلما ينزل معانا في المعده بذور ده هيشبعنا اطول فتره ممكنه. ممكن نحطها بقى في التلاجة تجمد معانا. بيبقى طعمها تحفه وشكلها حلو جدا، ونقدر نستخدمها للاطفال ونستخدمها كمان قبل التمرين، يدينا باور وطاقه وما تعليش سكر الدم معانا. ده ممتاز بصراحه. ده انا شايف ان دي حاجه وصفه ممتازه في رمضان ومناسبه جدا للناس اللي بتلعب رياضه وغير اللي بيلعبوا رياضه، حتى لو عاوز هياكل اي سكريات بطريقه هيلثي وما تاثرش على الجلوكوز بشكل عنيف عندنا. شايف انها ممتازه بصراحه. مناسبه طيب جدا. بالنسبه يا دكتور بقى لالتهاب المفاصل، هل في فرق ما بينه وما بين خشونه الركبه؟ طبعا ده يعني اول حاجه انا عايز اقول الخشونه دي كلمه دكاتره العظام بيكرهوها، لان هي دي المرحله النهائيه لتآكل المفصل. بالظبط، تآكل الغضروف بتاع المفصل. صح. تآكل المفصل ده ممكن هو اللي يستثير الانفلاميشن. ومش اي خشونه او اي وجع في الركبه نقول او في المفصل نقول دي خشونه، لان هو الموضوع دي بروسيس كبيره قوي محتاجه اهم حاجه التشخيص الصح. نحط اساس العباره ان احنا شخصنا يعني مشكله طبيه بشكل صح، هنقدر نبني بعدها طرق العلاج المناسبه اللي احنا نقدر نعتمد عليها بقى بعد كده. بالظبط. لان الخشونه دي ممكن تعني بس تغيير اللايف ستايل، حاجه بسيطه قوي من غير ادويه من غير اي حاجه، او ممكن تعني ان احنا نغير مفصل. تمام. فالجاب الكبيره قوي ديت بتبتدي يعني هو التوازن اليومي وفي حياتنا، سواء بقى في الاكل المعين او النوم. والنوم ده مهم جدا. يمكن في ناس كتير بتقول انا ما بعرفش انام في رمضان. الساعه البيولوجيه حضرتك عارف ان هي بتتغير، فبالتالي الموضوع بيبقى بالنسبه لهم صعب جدا ان هم يناموا في رمضان. قله النوم يا دكتور ممكن تعمل مضاعفات معينه طبعا. وهل هي سبب من اسباب خشونه المفاصل او التهاب المفاصل؟ هو عامة الحياة الغير متزنة بتؤدي إلى مفاصل مهلكة. تمام. عشان كده كنت في الأول أنا بتكلم على إن رمضان بيكشف المفصل المستهلك ده.
فالنوم ده فيه الجروث هرمون اللي هو بيساعد على بناء الاصابات او المايكرو تيرز والمايكرو فراكشرز الموجوده في الجسم. الحركه المظبوطه البناءه دي مفيده جدا في بالنسبه لنا احنا كسلامه العظام والمفاصل ان جنرال. فانا بقى رايي الشخصي ان هو التكامل في الحياه نفسها بيؤدي الى مفاصل احسن، بيؤدي الى كفاءه احسن. طيب بالنسبه يا دكتور بقى للحجامه في رمضان، ينفع ان احنا نعمل حجامه في رمضان؟ هو الحجامه ده برضو موضوع يعني هو يعني ليه اكتر من زاويه. يعني هو بيعتمد في الحجامه ده على حاجه اسمها الجيت ثيوري. ايه الجيت ثيوري او البين جيت ثيوري؟ دي خريطه الالم في الجسم بتتاثر ما استثير نقطه فيها التهابات بشكل انا اللي عامله. يعني احنا بنعمل الحجامه بيشرطوا شويه الجسم صح. عشان يطلع نسبه دم. ده بيستدعي يعني جنود من الحاجات المواد المضاده المستثيره للالتهابات. تمام. وممكن كمان يرفع ضغط الدم ولا ده ملوش علاقه؟ بص انا عايز اقول بقى رد فعل الجسم هيختلف من واحد لواحد. يعني انا مش هقول انها مش ملهاش وجود خالص، لها وجود بس بطرق يعني بروفيشنال. بس ان جنرال انا بخلق منطقه التهابات مختلفه عن المركز الاساسي اللي انا بشتكي منه. فالجيت ثيوري او البين جيت ثيوري دوت المسارات الالم نفسها بتيجي من نقط تانية غير النقطه الاساسيه. فممكن يعمل ماسك للانفلاميشن او الالتهابات في المكان الاساسي ويحسنها. في حالات ينفع ان احنا نعمل ماسك، وفي حالات الالم ده صديقنا. صح. الالم ده بيقول لنا ان احنا عندنا مشكله هنا، لازم نتدخل سواء بقى طبيا، نتدخل بالادويه، بالفيزيوثيرابي، بالانجكشن، لا قدر الله سيرجري. فانا شايف ان هو الالم ده مش عدونا. الالم ده يعني الصديق الغلس شويه. الغلس شويه اللي هو بيضايقك بس بينبهك ان في عندك حاجه معينه علشان تقدر عشان تقدر انك تتوجه للاشراف الطبي. عشان كده زي ما احنا ما قلنا في اول الفقره خالص، ما ينفعش ان انا اقول او عندي مشكله معينه اقول ان انا بعد العيد هقدر ان انا اروح اكشف. لا، اكشف علشان الموضوع بيوصل لمضاعفات عندك كبيره. في المجال الرياضي احنا بنكشف على السليم اللي هو يعني فت وبيروح وبيجي وبيتحرك وبيجري وكل حاجه، بس بنعمل له اسسمنت للباور بتاعت العضلات، للفلكسبيليتي بتاعت العضلات، للالتزام البالانس بتاع العضلات. ده كل ده ما بيتعمل صح ويتقيم صح بيرد ان انا ممكن اادي سيزون بدون اصابات، اادي فتره طويله لو انا انسان عادي فترات طويله بعمل مجهود بدون اصابات. فهو التقييم ده مهم جدا. صح. وخصوصا كمان يا دكتور التحليل وتحليل الكالسيوم وفيتامين دي. ليه ناس كتير عندها نقص في الفيتامين دي والكالسيوم، وازاي ان احنا نعوض النقص ده؟ يعني 90% ممكن الكالسيوم ما يبقاش متغير قوي قوي، بس فيتامين د في حوالي 80-85% من الناس لو عملنا لهم تحليل فيتامين د هيبقى في نقص في الفيتامين د. نسبه كبيره. احنا بلدنا شمس صح، بس احنا ما بنتعرضش للشمس، نتجنب الشمس وخصوصا في الشتاء. فانا شايف ان الفيتامين دي بالذات ممكن يبقى محتاج تحليل وسبلمنت اكتر من ان احنا بس نتعرض للشمس، لان هو ممكن حياه واحده طبيعتها انها ما تتعرضش للشمس مش كل يوم. حتى لو تعرضنا لمره واحده. فانا شايف يعني لانه كمان فيتامين د والكالسيوم ده بنقول عليهم فيتامينات العظام. دي اساس صحه العظام. وفيتامين د بجانب العظام هو مهم قوي في المود. صح. يعني بيعمل مود إليفيشن او بيحسن المود بشكل او باخر. ومعظم الناس يا دكتور كمان الكسل بالظبط اللي عندهم التهاب في المفاصل بيكون عندهم نقص في فيتامين دي. في ستادي بتربط نقص فيتامين د باوجاع العمود الفقري. صح. فمن ضمن اسباب اوجاع العمود الفقري يبقى في نقص فيتامين د. صح. الكالسيوم ليه سورسز، بس يعني في حالات مرضيه بيبقى محتاج ان انا نديله سبلمنت برضه. فهو الموضوع ما هوش سيمبل قوي. تمام. محتاج لازم دايما يبقى تحت اشراف دكتور ويبقى الموضوع بروفيشنال في التشخيص عشان يبني الاساس اللي هنمشي عليه. طيب خلينا بقى دكتور نسال السؤال المهم، هل في علاجات للاصابات وخصوصا للرياضيين؟ ده حاجه مهمه جدا في التعامل مع الرياضي والبني ادم العادي اللي بيلعب رياضه. يعني الاثنين دول شخصيتين مهمين جدا كتخصصي انا
يعني استشاري اصابات ملاعب ومرتبط بالرياضيين. التكامل في العلاج. يعني ايه التكامل في العلاج؟ ان عمليه، يعني انا مش عايز اجيبها من عمليه عشان الناس بتتشائم في موضوع العمليات ده، بس انا هتكلم سواء عمليه او لاعب نازل السيزون بتاعه، او واحد بيمارس رياضه يوميا او بشكل منتظم. اول حاجه لازم الاسسمنت المظبوط. الاسسمنت ده احنا مفتقدينه في مصر، وهو موجود عندنا بشكل بروفيشنال، ان احنا نقدر ناسس 3 حاجات مهمه قوي في الرياضيين: البالانس، الفلكسبيليتي، السترينث. ال3 حاجات دول بيدونا ايكويشنز كتيره قوي نقدر نجاوب فيها على البروجرام اللي هنحطه للاعب. فلو خلاص وصلنا للتشخيص المظبوط او الاسسمنت الموجود اللي هو بارقام سبجكتيف، يعني سبجكتيف يعني ارقام محدده مش كلام واساس، بنقدر ننتقل للمرحله الثانيه اللي هي العلاج الطبيعي. العلاج الطبيعي ليه ليفل او ليه اسلوب تعامل مع هو يعني كتير قوي في اماكن يبقى في علاج طبيعي ويقول لك ان احنا بنعمل تاهيل وعلاج طبيعي. لا، هو العلاج الطبيعي ده سيكتور لوحده. السيكتور ده برضو البروفيشناليتي فيه مهمه جدا، لان هو بيشتغل بموبيليتي بايديه، بيقدر ان هو يقوي المفاصل فيزيكالي، يجيب رينج حركه صح، يعمل فلكسبيليتي وستريتشنج للعضلات. ده مهم جدا، فمهم جدا يعملوا بروفيشنال. حلو. الثالث حاجه بقى الريهابيليتيشن، ازاي بقى انزل واحد الملعب، فده برضو ليه قياسات، عالم من القياسات. وفي نفس الوقت في يعني اعتماد على دكتور العظم، واعتماد على دكتور الفيزيو، واعتماد على يعني كل السلسله مرتبطه ببعض، كل واحد ليه حاجه معينه مخصصه مرتبطين ببعض في الاخر. تمام. وفي الاخر الريكفري، ان البني ادم ده اقدر اعمله ريكفري بشكل يعني ريجولار واسلوب يعني بروفيشنال. فانا عايز اقول التكامل ان هو يبقى موجود في مكان واحد يديك السيرفيس دي كلها، انها كونكتد بطريقه يعني قويه جدا. وانا لو انا دكتور بكشف على العيان واسيبه شهر كامل ما اعرفش حاجه عنه، يرجع لي بعد شهر الاقيه بمشاكل فيزيوثيرابي. لو انا لحقته من الاول هوجهه صح، هعمل تاهيل اسرع، هعمل نتائج احسن. وكذلك كل الناس في البروسيس ديت، او كل التكنيشن، يعني الدكتور، العلاج الطبيعي، التاهيل، الريكفري، كل الناس ديت لازم ترتبط بسيستم واحد. والسيستم واحد انا شايف بصراحه يعني هنا في المستشفى عندنا قصه الدوكيومنتيشن. انا عندي فول داتا عن العيان موجوده، تمام، فبتديني باور ان انا اقدر احطه على التراك الصح، القطه من نيجاتيفز موجوده. فانا مع التكامل في العلاج، لان هو ده اهم حاجه، او دي خطوه مهمه جدا للتاهيل بتاع الرياضه جدا. طيب التاهيل بقى يا دكتور، هل يحتاج راحه ولا يحتاج مجهود؟ هو التاهيل ده يعني اكتر من شق، يعني في تاهيل نفسي، في تاهيل بدني. التاهيل النفسي ده قصه بقى حاجه لوحدها، يعني ممكن نتكلم فيها، ليها اتجاهات وبارامترز معينه. التاهيل البدني بالظبط، التاهيل البدني ده هي المرحله ما بين العلاج الطبيعي والرجوع للملعب. فهي ما فيش، انا اصلا ضد الراحه السلبيه. يعني اقول لك خد راحه سلبيه اسبوعين، لا ممكن كمان الراحه تضعف العضلات، المجهود لو زاد ممكن يعمل اصابات. يعني انا هقول مثال كده صغير بس، يعني بالنسبه للرياضي والغير رياضي. ساعات الرياضي ما يجيله انكل سبرين اللي هو اكتر اصابه موجوده طبعا في الملاعب، يعني بيبقى الصح ان احنا نوديه علاج طبيعي على طول من تاني يوم. ليه؟ هنكنترول البين، هنكنترول الورم باجهزه، التلج، الجيم ريدي، الحاجات الكومبريشن مع درجات حراره واطيه. كل الحاجات دي هيأثر مش بس هيأثر فتره التأهيل. وانا بالنسبه لي اللاعب والرياضي اهم حاجه الوقت، لان هو ممكن مرتبط بماتش، مرتبط بكوميتمنت معين، بتمرين. ما بيبعد اللاعب عن التمرين اسبوع ده بينزله كميه، يعني الموضوع بيبقى صعب فعلا معاك. احنا اخدنا الكلام ونسينا ندوق. يلا بينا، منتظر موضوع يلا بينا، اتفضل. ودي كانت وصفه من وصفات الحلو مش حلو برعايه مستشفيات اندلسيه. تابعونا في الفقرات اللي جايه.